لله بخير، كيفك؟ علي من طرفي. استاذ علي بياخذكم تورات، بيوصل مطارات، على الاوتيلات، احلى جولات. علي، عندنا رحلات لصبانجا ومعشوقية، لبورصة، لشيلي أغوا، لطرابزون، كابادوكيا. يعني وين ما كان بكل تركيا بنروح؟ إن شاء الله. واكيد بنجيب الناس من المطار. طبعا. 9 ركاب صح؟ 9 ركاب. يا سلام، حينبسطوا معك وحيرتاحوا وكل شيء تمام. ايه؟ إن شاء الله. خلينا نشوف السيارة عن قريب، يلا يلا. تورساب يعني اللي هو الترخيص من وزارة السياحة التركية. ياخذكم وين ما كان يا جماعة. يعطيك العافية. تفضلوا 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 يا جماعة. يا سلام، هون بدكم تقعدوا مريحة مريحة قد ما بدكم، اسم الله يخزي العين. يا سلام، احلى استاذ شوفير عربي يحكي تركي بطلاقه، فما تعتلوا هم شيء. علي هو الشخص المناسب بالمكان المناسب، رح تغيروا جو، رح تنبسطوا ورح تكونوا بايدي امينه، وعلي وبلال وكلها سوا معكم. Guys قولوا بلال مش عم بفيدنا، قولوا يا علي، قول بلال مش عم بفيدنا. مش عم بفيدكم كل هالشيء. يلا بحبكم، görüşürüz.